تخمم هكا نهار تعتزل وتسكر عليك الابواب الشهرة الكل وتعيش في وحدك من غير ما الناس تعرفك شنو تعمل وما تعملش؟ كان عرس بوسيم يوسف نعملها. باسم يوسف؟ وسيم. وسيم يوسف. تعرفوش؟ شيخ، تفرج عليه، تفرج. شيخ؟ أي. وسيم يوسف. اي، احسن واكثر شيخ معناها نحبه واقرب لقلبي. هذايا شيخ عقلاني برشا، عقلانيين déjà في الخليج يحبوهوش على خاطر العقلانية نتاعو، و très moderne في التفاسير نتاعو، ونحب راجل كيفه. منين هو؟ هو من الخليج، je sais pas exactement منين بالضبط، السعودية peut-être. متزوج ولا؟ متزوج وديما يخاف من مرته d'ailleurs. تقبل انك تكون الزوجة الثانيه؟ غادي وارد انه يعرف بامراة اخرى. هو وارد على الاخر. تقبل ولا؟ لا، نحب راجل كيفو، معناها نحب راجل كيفو يخاف ربي وراجل و responsable وضامر ياسر، il a beaucoup d'humour، ياسر عنده humour.